السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو حصري وعاجل. أخبار أثيوبيا اليوم: قوات تجراي على أعتاب أمهرة وانسحاب جيش أبي أحمد من الأقاليم. توغلت قوات تحرير تجراي الإثيوبية في عمق الأراضي إثيوبيا لتصل بالقرب من إقليم أمهرة، وهو ما دفع قادتها الموالين لرئيس الوزراء الأثيوبي أبي أحمد إلى حث الميليشيات المحلية على تسليح أنفسهم والتعبئة. تعليق قبل ما أكمل الخبر: ان ابي احمد طبعا قال لك ان وقت التفاوض انتهى، وبدا يستعين بتركيا وبدا يستعين بروسيا، لان خلاص اثيوبيا هتضيع منه، لان قوات تجراي على اعتاب الامهره حاليا الان. فاذا هتبقى حرب طاحنه، ومش بس كده، ده كمان بيعمل مناوشات مع السودان. هو عايز ايه بالظبط؟ محدش فاهم. هو هيدمر اثيوبيا الراجل ده. فيعني ما اعرفش ايه اللي هيحصل. الحرب طاحنه في كل مكان، في السودان، في تجراي، وفي على حدود السودان الان في مناوشات. حصلت اليوم الجمعه 16 يوليو 2021. فاذا مناوشات في كل مكان في اثيوبيا، وربنا يستر. هنشوف الخبر دلوقتي. وأثار تقدم قوات تجراي ورد أمهرة المخاوف بشأن إمكانية اتساع نطاق الصراع الذي أدى إلى تفاقم الانقسامات العرقية والسياسية في إثيوبيا، ثاني أكبر دولة في أفريقيا من حيث عدد السكان. وكشف بيان صادر عن الحركة الوطنية لأمهرة، احنا بنجيب مصادر موثوقة. وكشف بيان صادر عن الحركة الوطنية لأمهرة، وهي حزب سياسي إقليمي، عن القيام باستعدادات سريعة للتعبئة على الجهات، وتأتي الاشتباكات الجديدة بعد تعهد الحزب الحاكم في المنطقة جبهة تحرير تجراي باستعادة جميع الأراضي الواقعة داخل حدود تجراي، والتي فقدتها في الصراع الذي اندلع بين جبهة تحرير تجراي والقوات الفيدرالية الإثيوبية. وهنا بيقول أبي أحمد على جبهة تحرير تجراي أنها منظمة إرهابية، وهي العدو الأكبر لإثيوبيا. ده تعليق مني، هو قال كده فعلا. وتدور الحرب بين قوات تجراي ضد قوات أبي أحمد وحلفائه من أمهرة وأريتريا، ويعتمد أكثر من 4 ملايين شخص بالأقاليم على المساعدات الغذائية الطارئة، ونزح ما يقرب من 2 مليون شخص من إقليم تجراي والمناطق المجاورة منذ بدء الصراع. وبسبب جرائم الحرب رفض المانحون دعم ميزانية حكومة أبي أحمد، مع تصاعد تقارير عن عمليات قتل جماعي للمدنيين واغتصاب جماعي. تصريحات المتحدث باسم جبهة تحرير تجراي: قال المتحدث باسم جبهة تحرير تجراي جبهة تحرير شعب تجراي جياتشو رضا لرويترز أمس أن قوات تجراي تسيطر. ده كلام بقى لوكالة رويترز. المتحدث الرسمي باسم جبهة تحرير شعب تجراي جياتشو رضا لوكالة رويترز أمس أن قوات تجراي تسيطر على بلدة كوريم الواقعة على بعد 170 كيلو مترا و105 أميال، يعني تساوي 105 أميال جنوب مكلي عاصمة تجراي، وتسعى للسيطرة على بلدة ألاماطا الرئيسية على بعد 20 كيلو مترا جنوبا. وقال ساكن سابق في كوريم يعيش الآن في العاصمة أديس أبابا لرويترز، يعني ده شاهد عيان من السكان، أن أحد أفراد الأسرة الفارين من منزلهم وصل المنطقة بها خدمة خلوية. وأكد القتال، ولم يعلق المتحدث باسم الجيش الإثيوبي الكولونيل جيتانت أدان على من كان يسيطر على المدينة، لكنه قال في رسالة نصية: أعلنا وقف إطلاق النار، في إشارة إلى وقف إطلاق النار من جانب واحد الذي أعلنته الحكومة الإثيوبية بعد انسحاب قوتها من مكلي. ووصفت الجبهة الشعبية لتحرير تجراي ووقف إطلاق النار بأنه مزحة، يعني هو بيقول لك اتهزم وهو بيقول لك ده وقف إطلاق النار. وأضافت رويترز أن محدث باسم رئيس وزراء إثيوبيا أبي أحمد ورئيس فرقة العمل الحكومية بشأن تجراي لم يرد على طلبات للتعليق،
وقال جياتشو رضا المتحدث باسم جبهة تحرير شعب تجراي أن الجماعة تريد استعادة حدودها قبل الحرب وفتح خطوط النقل للسماح للأشخاص والمساعدات الإنسانية بالتحرك. اندلع الصراع في تجراي قبل 8 أشهر بين قوات الحكومة المركزية بقيادة رئيس وزراء إثيوبيا أبي أحمد والحاكم والحزب الحاكم في الأقاليم جبهة تحرير تجراي، وأعلنت الحكومة النصر بعد 3 أسابيع عندما استولت على العاصمة ميكلي. لكن جبهة تحرير تجراي استمرت في القتال، وفي 28 يونيو استعادت جبهة تحرير تجراي السيطرة على ميكلي، وتسيطر الآن على معظم تجراي، لأن منطقة أمهارة المجاورة تطالب أيضا ببعض الأجزاء في المناطق في الغرب والجنوب، والتي أرسلت مقاتلين إلى المناطق المتنازع عليها. عايز أقول لكم أن جبهة تحرير تجراي الآن على أعتاب الأمهرة وتنتصر انتصارات واسعة، وأبي أحمد بدأ يطلق يعني يقول أن انتهى زمن التفاوض والعدو الأكبر، وبدأ ياخد 10 طائرات مسيرة بدون طيار من تركيا، وبدأ ياخد طائرات ميج 23 من روسيا، وبدأ يسلح نفسه على أساس أن يبيد شعب تجراي. وكمان الأورومو أعلنوا أنهم ينضموا لجيش إثيوبيا الفيدرالي للسيطرة على تجراي من جبهة تحرير تجراي. إذن الحرب الأهلية في إثيوبيا على أشدها. وسنقول لكم ما يدور في بني شنقول، المنطقة التي يقام عليها سد النهضة، سد الخراب، لأن هذه المنطقة في جبهة تحرير بني شنقول، وهي على بعد 10 كيلومترات من إن شاء الله تبقى 10 أمتار 10 كيلومترات من سد النهضة. إذن الحرب دائرة بين في الفشقة، والحرب دائرة في الفشقة نعم بين جيش إثيوبيا وجيش السودان. الآن الجمعة، أنا بأكد الجمعة 16 يوليو 2021 هجوم إثيوبي على الفشقة، والحرب دائرة في تجراي، والحرب دائرة في بني شنقول. إذن إثيوبيا فيها حرب أهلية من جهة، وحرب بينها وبين السودان من جهة أخرى. إذن ماذا تريد إثيوبيا؟ هل إثيوبيا يعني ما هي جائزة نوبل عملت إيه؟ أين هي جائزة نوبل للسلام الذي أخذها أبي أحمد؟ هل جائزة نوبل للسلام يقتل شعبه ويستعين بأريتريا ويستعين بروسيا ويستعين بتركيا لقتل شعب تجراي اللي هو 6 مليون، وعندهم أراضي واسعة فعلا في تجراي عايزين يستولوا عليها؟ لأن إثيوبيا دلوقتي بعدما فقدت الأراضي الشاسعة في الفشقة الكبرى والصغرى، وهي 2 مليون فدان كانت تزرع سمسم ولب، وكانت تقام عليها مصانع الزيوت، الآن تفقد يعني الأراضي الشاسعة في تجراي. فإذن إثيوبيا داخلة على مجاعة، فبدأت تستعين بكل ما تملك من قوة، وبدأ أحمد يقول على تجراي العدو الأكبر، وبدأ يهاجم من ناحية أخرى السودان. طب أنت هتهاجم تجراي ولا هتهاجم السودان ولا هتهاجم بني شنقول؟ نتمنى السلام ونتمنى الاتفاق حول سد النهضة حتى يعم السلام. وتحياتي لكم، اشتركوا في القناة ليصلكم كل جديد. محدثكم ظريف الأديب.